يا الله يا الله. ابو عمر صح، ابو عمر اجيتك. يا الله، بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على، ما شاء الله. بالعة اللي جوا شو اسمه دا يطلع ثور عاد، شو اسمه مبارحته ما دا يطلع الشوس. شو ارفع لي فوق، بعدين عود نطلع الشوس. لا، هسه دقيقة بعدين. بعدين نطلع الشوس يا معود. بس خلي فلتها. شو ارفعها؟ اللهم صل على محمد وعلى محمد. ما شاء الله. حبيبي واخوي صاد له سمكة تسوى ما شاء الله. احنا هم صدنا، بس هذا الناعم، هذا الناعم، وبعد علاقة ثانية عندنا من هذا الناعم. وهذا الصيد هسه بالمناسبة هنا ممنوع الواحد يجي، بس لأن الجيش جماعتي وعلاقات، يلا اجينا اعطونا ساعة مجال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم الصياد الفنان في الصيد أبو عمر المحترم. طلعت؟ شو ارفع؟ ما شاء الله ما شاء الله.